أسعد الله جميع أوقاتكم أعضائنا الكرام مع التحليل الفني المستمر كل يوم أحد نستعرض به أهم الفرص والأخبار. بداية نترككم مع الزميلة وسام من قسم الأخبار. مساء الخير أحمد، ومساء الخير لجميع المتابعين. كما عودناكم قراءة أسبوعية لأهم البيانات الاقتصادية المرتقب حدوثها هذا الأسبوع. نهاية شهر أكتوبر يحمل في طياته الكثير من محركات الأسواق. شهدنا الأسبوع المنتهي ب 28 أكتوبر بيانات في غاية الأهمية كان لها التأثير على تحركات الأسواق بشكل عام، كقرار الفائدة لكل من الدولار الكندي والعملة الموحدة اليورو، بالإضافة إلى سلبية بيانات الدولار الأمريكي المنتهية بنفس الفترة. هذا الأسبوع تترقب فيه الأسواق أيضا بيانات مهمة على صعيد الدولار الأمريكي والدولار الأسترالي وعملة الباوند، جميعها لديها قرارات فائدة صادرة من البنوك المركزية، بالإضافة إلى بيانات أخرى نستهلها كالمعتاد بيوم الاثنين 31 أكتوبر. ننتظر بيانات مبيعات التجزئة للدولار الأسترالي وتشير التوقعات إلى تسجيل تراجعا ب0.4%. أما في مناطق الفترة الأوروبية لليورو ننتظر بيانات مؤشر أسعار المستهلكين، ولكن حتى هذه اللحظة لم تصدر توقعات بشأن هذا البيان. الثلاثاء 1 نوفمبر نبدأ هذه البيانات ببيانات الفترة الأسترالية وقرار الفائدة للدولار الأسترالي، وتوقعات الأسواق تشير إلى رفع معدلات الفائدة ب25 نقطة أساس. بينما للفترة الأوروبية في مناطق بريطانيا لعملة الباوند ننتظر بيانات مؤشر مديري المشتريات الصناعي، ولكن حتى هذه اللحظة لم تصدر توقعات بشأن هذا البيان. ننتقل للفترة الأمريكية بانتظار بيانات فرص العمل وأيضا مؤشر مديري المشتريات الصناعي الصادر عن إدارة معهد التوريدات، وتشير التوقعات إلى تسجيل تراجعا ب50 نقطة. الأربعاء 2 نوفمبر يوم مزدحم بمحركات في مختلف المناطق نستهلها بالفترة الآسيوية للدولار النيوزيلندي. ننتظر بيانات معدل التغير في التوظيف، والتوقعات الأسواق تشير إلى تراجعا ب0.4%. ننتقل للفترة الأوروبية وتحديدا في مناطق اليورو. ننتظر بيانات معدل التغير في البطالة الألمانية والتوقع بارتفاعها ب20,000 طلب. أيضا ننتظر بيانات مؤشر مديري المشتريات الصناعي والتوقع بتسجيل ارتفاعا ب48 نقطة. ننتقل للفترة الأمريكية للدولار الأمريكي. ننتظر في هذا اليوم قرار الفائدة الصادر عن البنك الاحتياطي الفيدرالي، يليه بعد ذلك مؤتمر صحفي للبنك، ثم تقرير لجنة السوق المفتوحة للفيدرالي. الخميس 3 نوفمبر البيانات في مناطق الفترة الأوروبية للباوند وللدولار الأمريكي للفترة الأمريكية. بالنسبة للباوند ننتظر قرار الفائدة للجنيه الاسترليني والتوقعات برفع معدلات الفائدة ب75 نقطة أساس ليصل إلى مستويات 3%. يليه بعد ذلك تقرير السياسة النقدية لبيان قرار الفائدة. في نفس الفترة ننتظر بيانات مؤشر مديري المشتريات المركب والخدمي على التوالي، تشير التوقعات إلى تسجيل 48 و49 نقطة. الجمعة 4 نوفمبر بيانات الفترة الأوروبية للباوند. ننتظر بيانات مؤشر مديري المشتريات الإنشائي والتوقعات بتراجعها ب48 نقطة. ختاما للفترة الأمريكية للدولار الأمريكي ننتظر بيانات معدل البطالة والتوقع بقراءة سلبية بارتفاعها ل 3.6%. في نفس الفترة ننتظر تقرير التوظيف بالقطاع الخاص والتوقع بتسجيل تراجع ب200,000 طلب. أما بالنسبة للدولار الكندي في نفس الفترة ننتظر بيانات معدل التغير في التوظيف والتوقع بتراجعه ب20,000 طلب، ومؤشر إيفي لمديري المشتريات الصناعي، ولكن حتى هذه اللحظة لم تصدر توقعات الأسواق بشأن هذا البيان. كانت هذه أهم محركات الأسواق لهذا الأسبوع. أشكركم على حسن وطيب المتابعة. كنت معكم أنا وسام المصري من قسم الأخبار لمجموعة سليم. عودة مرة أخرى للزميل أحمد لمتابعة التحليلات الفنية. عودة مرة أخرى إلى التحليلات الفنية. بداية بالنسبة لاندكس الدولار ما زلنا ننتظر وصول الأهداف 113.30 وال 115، والهدف الأساسي لاندكس الدولار وهي 117.40. لكن خلال الأسبوع الحالي كان هناك هبوط قوي جدا لمناطق 110.80 وتم كسرها، لكن اليوم شهدنا صعود واستقرار وإغلاق أعلى منها، ما زالت الفرص قائمة بإذن الله تعالى لشراء الدولار وتحقيق الأهداف الرئيسية لاندكس الدولار قبل موجة الهبوط. بالنسبة للذهب اقتربنا من الهدف الأول وما زلنا في مناطق البيع المقترحة، ما دام إغلاقه أسفل مستويات 1675 فهي تعتبر ما زالت فرص بيع أيضا لاستهداف مستويات 1630 ومستويات 1612. لكن في حال كسر منطقة 1675 واستقرار أعلى منها فنتحدث عن عمليات شراء نستهدف فيها مستويات 1700 ومستويات 1715.
بالنسبة للباوند دولار، حققنا الهدف البديل المقترح خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر فرص بيع من المستويات الحالية حتى مستويات الواحد بوينت 1700، منها نستهدف مستويات الواحد بوينت 1430 ومستويات 1300. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة الواحد بوينت 1700 واستقرار أعلى منها، فنتحدث عن عمليات شراء نستهدف فيها مستويات الواحد بوينت 1850. بالنسبة لليورو دولار، يعني أيضا حققنا الهدف البديل المقترح خلال الأسبوع الماضي، وخلال هذا الأسبوع تعتبر منطقة بيع جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات الواحد بوينت 0080، منها نستهدف مستويات 0.9850 ومستويات 0.9730. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة الواحد بوينت 0080 واستقرار أعلى منها، فنتحدث عن عمليات شراء مباشرة نستهدف فيها مستويات الواحد بوينت 0120 ومستويات الواحد بوينت 0150. بالنسبة للدولار ين، حققنا الهدف الأول وعاد الأسعار إلى منطقة الدخول مرة أخرى. في هذا الأسبوع ما زالت أيضا فرص الشراء قائمة باستهداف مستويات 150 وال 151.30 ومستويات 152.20. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 146.50 واستقرار أسفل منها، فنتحدث عن عمليات بيع مباشرة نستهدف فيها مستويات 144.50. بالنسبة للدولار كندي، يعني حققنا الهدف البديل المقترح خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر منطقة شراء جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات الواحد بوينت 3500، منها نستهدف مستويات الواحد بوينت 3680 ومستويات الواحد بوينت 3850. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة الواحد بوينت 3500 واستقرار أسفل منها، فنتحدث عن عمليات بيع مباشرة نستهدف فيها مستويات الواحد بوينت 3400 ومستويات الواحد بوينت 3300. بالنسبة للدولار فرانك، يعني أيضا حققنا الهدف البديل المقترح خلال الأسبوع الماضي، و يعني خلال الأسبوع الحالي تعتبر أيضا ما زالت فرص شراء قائمة من المستويات الحالية حتى مستويات 0.9860، ومنها نستهدف مستويات الواحد صحيح فاصلة 0030 ومستويات الواحد فاصلة 0100. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 0.9860 واستقرار أسفل منها، فنتحدث عن عمليات بيع مباشرة نستهدف فيها مستويات 0.9750. بالنسبة للاسترالي دولار، حققنا الهدف البديل أيضا المقترح خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع تعتبر مناطق بيع جيدة من المستويات الحالية حتى مستويات 0.6500، منها نستهدف مستويات 0.6350 ومستويات 0.6200. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 0.6500 واستقرار أعلى منها، فنتحدث عن عمليات شراء نستهدف فيها مستويات 0.6600. بالنسبة للنيوزيلندي دولار، ما زال في مناطق البيع المقترح خلال الأسبوع الماضي، وأيضا ما زالت الفرص قائمة حتى هذه اللحظة واستهداف مستويات 0.5680 ومستويات 0.5600. لكن السيناريو البديل في حال كسر المنطقة الحالية والاستقرار أعلى منها، فنتحدث عن عمليات شراء مباشرة نستهدف فيها مستويات 0.5950. بالنسبة للباوند ين، حققنا جميع الأهداف المقترحة خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع أيضا ما زالت فرص الشراء قائمة من المستويات الحالية حتى مستويات 167.80، منها نستهدف مستويات 172.40، والهدف الأخير مستويات 173.40. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 167.80 واستقرار أسفل منها، فنتحدث عن عمليات بيع مباشرة نستهدف مستويات 166. بالنسبة لليورو ين، أيضا حققنا الهدف الأول المقترح خلال الأسبوع الماضي. في هذا الأسبوع ما زالت فرص الشراء قائمة حتى هذه اللحظة من المستويات الحالية حتى مستويات 145.50، منها نستهدف مستويات 104.48 ومستويات 149. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 145.50 واستقرار أسفل منها، فنتحدث عن عمليات بيع مباشرة نستهدف فيها مستويات 143.50. بالنسبة لليورو استرالي، حققنا الهدف الأول المقترح خلال الأسبوع الماضي وعاد إلى منطقة الدخول، وما زالت أيضا خلال هذا الأسبوع فرص شراء من المستويات الحالية حتى مستويات الواحد صحيح فاصلة 5450، ومنها نستهدف مستويات الواحد صحيح فاصلة 5650 ومستويات الواحد صحيح فاصلة 5770.
لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة الواحد صحيح فاصلة 5500 و 5430 واستقرار أسفل منها، فنتحدث عن عمليات بيع مباشرة نستهدف فيها مستويات الواحد بوينت 5300. أخيرا بالنسبة للنفط، حققنا الهدف الأول المقترح خلال الأسبوع الماضي، وعاد مرة أخرى إلى منطقة الدخول كسرها وحققنا الهدف البديل أيضا، ثم عاد واستقر أسفل مستويات 90. في هذا الأسبوع تعتبر مناطق بيع أيضا من المستويات الحالية حتى مستويات 90، منها نستهدف مستويات 85 ومستويات 82. لكن السيناريو البديل في حال كسر منطقة 90 واستقرار أعلى منها، فنتحدث عن عمليات شراء نستهدف فيها مستويات 92 ومستويات 94. بهيك بنكون قد انتهينا من التحليلات الفنية لهذا الأسبوع. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.